الحمد لله رب العالمين بفضل الله وكرمه ينعقد مرة أخرى الاجتماع السنوي في مركز أهل السنة والجماعة سرجودا باكستان، ونحن ننتظر تشريفكم وحضوركم المبارك. ويتميز هذا الاجتماع بأنه يوفر بيئة حقيقية نافعة للعلم والتربية والإصلاح، حيث تطمئن القلوب بذكر الله وتزداد النفوس إيمانا ويقينا. وفي هذه المناسبة المباركة سيكرم إن شاء الله تعالى بدستار الفضيلة 75 حافظا للقرآن الكريم، و75 من العلماء الكرام، و50 طالبا من طلاب دورة العلم الدينية، و60 مفتيا من المفتي الكرام. وندعوكم بإخلاص ومحبة إلى المشاركة في هذا الاجتماع المباركة، وأن تكونوا جزءا من هذا المشروع الديني العظيم بقيادة فضيلة الشيخ متكلم إسلام مولانا محمد إلياس غمن حفظه الله ورعاه. إن حضوركم لنا مصدر سرور، وللطلاب سبب تشجيع وهمة. نسأل الله تعالى أن يجعل هذا الاجتماع مباركا، وأن يتقبله قبولا حسنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.